واش انا كاين وغادي نخلي المتابعين ديولي ما يتفرجوش في كاس افريقيا وفابور؟ وتعالوا معايا نوريكم كيفاش ديروا. لا كت installer هاد l'app، هذا هو الاسم ديالها وهذا اللوغو ديالها. من بعد كتكتب هاد الكود هذا 5129 Star Watching، وهما الاذاعات كاملين وجامعين لك هنا كاس افريقيا بوحده، وكاين حتى beIN Sport. نجربوا شي وحده فيهم، نجربوا هذه مثلا. كيطلعوا لك اشهارات، ولكن اللي زوين فيهم دغيا كيطيروا. طيري يا طياره. بين الكرة في الشباك، هجمة كانت منسقة. ها هو خدام داكشي نقي، واللي زوين فيه ما سالاتش هنا، حيتاش كتقدر تفرج في افلام وسيريات، هما حاطينهم لك هنا وكل شيء مقاد بصراحه. نجربوا هاد Godfather، وهالفيلم خدام صراحه، ال qualité ديالو مزيانه. وبالنسبة للاشهارات كيطلعوها فاش كتحول من فيلم لفيلم او من اذاعة لاذاعه. جميل، وتفرج ليا مع راسك. الا بغيتي الاسم ديالها مكتوب غادي تلقاوه في شي commentaire لتحت او commenter. جميل، سلام الخوت، نشوفكم من بعد.